كم واحد يريد يمشي مولاه قبل السكتنا، بعد الضربات ماكو سكت. الخطاب الشيعي تغير، الموقف الشيعي تغير. شوف اقول لك تسكت حالك حال اللي بالشام يذبحوك، انت بالنسبة لهم حشرة قذارة. ايش وقت تصير من نصدق من واحد يطلع يقول لك الموقف لان ايران قتلوا قادتهم ردوا. هذا واحد كبير كثير يحكي، هاو يحكي بهاي القناة يعني ايران ما ردت لانه على مود فلسطين، لا على مود خادتها. بال91 احنا هنا كنا نعتقد ايران توقف ويانا، وايران جاء تهديد لعدمة اخواننا، واحنا كنا معرضين على خضر العدم. كل احنا ما زعلنا على ايران لان مصلحة الاسلام اقوى مني واقوى من الخلفاني واقوى من كل شيء. بويا مصلحة، بوياكم مصلحة. ايران تقف لصالح الاسلام مو لصالح ايران ولا لصالح العراق. هذول سودة ابناء العراق، ابناء علي بن ابي طالب، حملوا فكر النجف اوقعوا الامبراطورية الفارسية لحكم علي بن ابي طالب. كثير من علماء ايران يقولون هاي النقطة حساسة بالنسبة للفرس، يقولون هذا عربي. لا وزيدكم للعلم اجدادهم هناه، بس اكو هناه ينافق. بس بعد اسمع ماكو مات افنشل الموت، كلكم للموت. وين المختار؟ وين صاحب الزمان؟ والله ما يرحمكم، والله ما ينطوكم مجال. صدقوني احنا قادة ايران واحنا قادة لبنان واحنا كلنا من عندنا اجدادنا حملوا هذا الفكر. 1400 قرن يقولون العلماء الايرانيين العراقيون يوم عاشوراء يعلقون على المشايخ والعالم يرخص، يقول احنا صرنا 500 سنة شيعة، لكن العراقيين ايش قد وهم علمونا ورضينهم بعالمنا. يجي واحد مخربط ما حفظت امه يقوم يفلسف ولا شو تفلسف؟ ايش تحكي؟ ولك احنا محتلين ايران، يا ايران المحتلة، احنا نحكم الدنيا، النجف تحكم الدنيا. وكلها ترجع لعلي بن ابي طالب. خلوا ثقتكم، ضربات حيدر ذني هاي نتيجة